ملأختي قدمي يوحنس معرف حدا هيوت زهب قال بزعباتي خام مجمرتا زنبره نحنا بإذننا زسمعنايو بعنتنا زرعنايو تسمتنايو بإداونا ون زدهسسنايو قال هيوت ننقركم علنا إذي هيوت تقلسة نحنا خعا رئينايو إنا نمسكرون علنا مس عاب زنبره اتنعانا استقلسة زلعلماوي هيوت ننقركم علنا مسانا حبرت من انتاي خلوكم نتزرعنايون سمعنايون نعاخاتهم نقركم علنا حبرتنا ون مسعابن مسودو إيسوس كريستوسن إيو إذي نصحف لهم زلنا حاقوسكم ملوء مئنتي كخون إلنا إنا إكزيابير برهان كم زخونا اتاخاو إذا سمعنا إيا نعاخاتهم ون إن نقرا زلنا ملأختي إكزيابير برهان إيو اتاخاو إذا سمعنا إيا نعاخاتهم ون إن نقرا زلنا ملأختي إكزيابير برهان إيو أبون سألمات كتو إلن اتفل إيا مسو حبرت علنا النابلنا أب سألمات انت نبرنا نحسو نحاكوون أين قبران زلنا كمتي نسو أب برهان زلو أب برهان انت نبرنا قنا نساتنا حبرت علنا دام ودو إيسوس كريستوس ون كاو كل حاتيات ينسهنا إيو حاتيات يبلنا ننتبلنا نبعلتنا نتالل اتحاكيون أبانا يلن حاتيات انت تناززنا حاتياتنا انت تناززنا እግዚአብሔር እሙንን ጻድቅን ስለዝኾነ ንሓጢያትና ይቅረ ክብለልና ካብ ኩሉ በደልና ውን ከንጽህና እዩ ሓጢያት አይገበርናን እንተበልና ሐሳዊ ንገብሮ ቃሉውን አባና የለን ወስብሐት ለእግዚአብሔር ክቡራትን ተኸታተልቲ አንቀጽ ምስጢር بسم لإግዚአብሔር كمي حادرخاتهم كمي غنيهم ازي مصحف قدوس ازي ግዕዝ ንምፍላጥ እትናይ መጀመርያ ካብ ፊደል ቀፂሉ ንመሃረሉ ምዕራፍ ቀዳማይ ዮሐንስ መልእኽቲ ምዕራፍ 1 ካብ ቁጽሪ 1 ክሳብ 7 ለሉ እዩ ኩሉ ግዜ መልእክተ ዮሐንስ ዝበሃል እዚ እዩ ሕዚ ንባብ ንዝመሃሩን ንዝተመሃሩን ብግዕዝ የንብዎ ብትግርኛ ድማ በዚ መልክዕ እንተንብቦሞ ብዝበለጸ ዓዊ መልእኽቱ ጽንሰ ሐሳቡ ምርዳእ ይከኣል እዩ ብፍላይ ኣብዛ ምዕራፍ እዚኣ ደም ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ ኃጢአት ሁሉ ከም ዘንጽህ እግዚአብሔር ብርሃን ከም ዝኾነ ቅድመ ዓለም ከም ዝነበረ ዘለዓለማዊ ከም ዝኾነ ቅዱሳን ሐዋርያት ድማ ብእዝኖም ከም ዝሰምዕዎ በዓንቶም ከም ዝረእይዎ ብኢዶም ከም ዝዳሰስዎ ከም ዝተረድእዎ ውን ዝተረድእ መልእኽቲ እያ خالي خلاتنا عرس بعرسنا نكنفاقر حبرت نكلونا حاتياتنا ون كننازز كم زقبئنا حاتيات يقبرنا نبل انتلينا جن حسوتي كم نخونن نتقالو ون حساوي كنقورو كم نخلن قالوا أبانا كم زيلن زترد ملأخت إيا بحصيرو سلازي كلهم نزي الناس معهم رئيتو صحافو لايك شير سبسكرايب ون بلو كقصل انت تدليو بريتوخم مسارتي كقصل زخل قدما يوحنس ملختي جميرنا لنا حمشتن الناس عخو كل الطفنيه وي كلقنيه كاو قصيلو نابيك نخر كم نخلون كاو حواري تاخون تلعلنا كنقصلينا بزترفه مصحف سنكسار ناي خلت ور حصان حس للترفولو مصحف سنكسار زخالكم غزيهم بግዕዝን بتግርኛን ለሎ غزيهم ተትልኹሞ በዚ አመልክዕ ተንقصلون ጽቡቅ እዩ